بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. سبحان سبحان. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. سبحان سبحان. نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم. إن ربك حكيم عليم. إن ربك حكيم عليم. سبحان. ووهبنا له إسحاق ويعقوب. سبحان. كلا هدينا. سبحان. كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود. كلا هدينا سبحان. ونوحا هدينا كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود. كلا هدينا ونوحا هدينا سبحان.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب سبحانك كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب سبحانك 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 وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وكذلك نجزي المحسنين وكذلك نجزي المحسنين سبحانك كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون الله الله سبحانك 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 جزاك بارك وكذلك نجزي المحسنين وزكريا سبحانك وكذلك نجزي المحسنين وزكريا سبحانك ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين كل من الصالحين جزاك كل من الصالحين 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 وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا
وكلا فضلنا على العالمين وكلا فضلنا على العالمين كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون آمنت بالله صدق الله